يجيو اخوتي يقولوا لكم هذا السي بن كيران ما دار والو. وانا غنقول لكم واحد القضية، شتي واخا كنت ما درت والو، كون ما درت والو تصوتوا على العدالة والتنمية. هذه 4 سنين باش تعينت رئيس ديال الحكومة، وبلادكم الحمد لله تتعيش الامن والاستقرار في واحد المنطقة ملتهبه. واني انا ماشي ما درتش، انا درت الحمد لله. انا ملي جيت اخوتي لقيت الميزانية ديال بلادكم مخنوقه اكثر من اللي خانقاني هاد الكرافطه هادي. اليوم الميزانية ديالكم كتنفس، وهي بخير وعلى خير، وهي مثال للميزانيات الناجحة في العالم. صندوق النقد الدولي يشيد بها، والبنك الدولي يشيد بها.